السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا شباب؟ معكم محمود جيم. اليوم جايب لكم لعبة انجاري بيردس، لعبة الدجاج ضد الخنازير. راح احط لكم رابط اللعبة بالوصف، اللي بده يحمل اللعبة ينزل على الوصف ويحمل اللعبة. طبعا اول مرة انزلها على القناة هاي اللعبة. طبعا هدول كل المراحل. ندخل المرحلة الاولى. اوه هدول الدجاج انسرقت البيضة. اخذوا لهم اياها الخنازير، نتخطاها. هدول عنا كل الزوبعات او يعني مساعدة، بس نحن ما رح نحتاج مساعدة. طبعا هاي هي اللعبة. مثل ما قلت لكم، اللي بده يحمل اللعبة رابطة بالوصف. يلا زنزرة شوي حتى نشوف. ايوه بويت وحدة، بويت وحدة. يا رب لا. عيد من جديد، عيد من جديد. هي لازم نروح ثلاثة تنفرد مرة. ايوه شيل هداك. لا بقيت وحدة. لا ايوه وحدة بس فوقت. ياي بس نجمة وحدة. ليش طيب؟ ايش تخطاب عليهم؟ خد روح فضيهم. طب ليش نجمة وحدة يعني؟ هاي عم ناخدهم كلهم. كسر. ايوه اهدام البيت عليهم. يس نجمتين. يلا ان شاء الله ينهدم البيت. ايوه طب الحجرة. عفوا. ربحوا هن ليفل فيلد. ايه طب. خلاص نجمتين. ليش؟ شوفوا هاي. لا ايه رجعت. شايفين هاي السوداء اللي فوق؟ البطة السوداء هاي مع متفجرات، بس ما راح نستخدمها لانه راح نعيفها على المراحل الصعبة. راح اورجيكم اياها. شوفوا هي نبعتها لهون. شفتوا ايش صار؟ راح نعيفها على المراحل الصعبة. لا اوه نو، مسج 1 ستار. ما عنده مسج. ماني فاضي اقرا له انجليزي. ها هاي البطة انا مجرم اللعبة من قبل يعني. هاي بتطالع بيض، هي طايرة.
شفتوا ايش صار؟ اوه وفين ستار ما في شو. ندخل المرحلة الثانية. اوه عنا هاي مفرقعات. واو شوفوا اعطانا هذا، اعطانا هذا يعني مثل تلسكوب. ايوه هاي هذا لبس خوذة، شلون راح يموت؟ تعالوا انا بعرف شلون اموتكن. هدم البيت وما مات. شيله. والله شلته يا شباب شلته. اوه 10,400 70. لا اوه بيضة كسرة 13 ليرة. هذا بيفتل. اوه شوفوا شوفوا شايفين هذا السمين بيفجر الدنيا كلها. تلسكوب. لا ضغطت بالغلط. ارجع. لا يا عين. ايوه تي هدم فجر خبص. ها اركض. كسر. انهدم البيت. يلا روح. خلاص 20,000 400,000 6,540. فتحنا مرحلة مشان البركان. لا مو مرحلة بركان، يعني فتحنا محل البركان. هذا ايه؟ روح على البلور. كسر البلور. هاي لا مهمته هاي. خد كل شي. ايه هاي هاي سوي التلسكوب. بسرعة. ايوه شفتوا البيضة ايش تسوي؟ واو والله اللعبة حلوة جميلة. راح نختم هدول الحلقات بسرعة. بقيت مرحلتين. افتح. اوه بقيت مرحلة وحدة ونختمها بسرعة. تي ان تي احسن شي. تي ان تي وي مثل ما يقول مصطفى وي. خلاص ماتوا. شوفوا شلون فتح مكان يعني للبركان مشان يكت اللافا او الحمم البركانية. هاي اخر مرحلة. اعطانا هذا بطالع 3 بيكسر الدنيا. ايوه فجرت انتي. ايوه شفتوا اجا دور هاي تشيلون. طبت على الدفة.
يلا خلصنا المراحل كلياتهم. نشوف هاي اخر وحدة. واو نضغط موافق. اوه خدنا قامة مصاري. open. اوه جيمز فان شوب. لهون وصلنا نهاية الحلقة. لا تنسوا تدعمونا باللايك والشير والسبسكرايب، تضغطوا على جرس التنبيه يصلكم كل شي جديد. السلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله بكون يعني بكرة مو بكرة، بعد بكرة راح يكون في فيديو عن هاي اللعبة. اذا حبيتوا هاي اللعبة وتريدوا انزل هاي عن المقاطع عن هاي اللعبة، وصلوا المقطع لايكات، وصلوا 15 لايك. اذا وصلتوها راح انه اعرف انه حبيتوا هاي السلسلة ودائما انزل عنها. ان ما وصلتوها راح اترك هاي السلسلة. ويلا باي باي باي. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.